جاد، طب اختك عني احسن لك. انت الوحيد اللي بالبيت اللي عندك مخ، ويمكن الوحيد الرجال بيناتهم. طب احسن ما يطلع حليب النور. هلا بعدني ساكت ومطول بالي. خليك مسكره احسن لك. عم تتحداني ولا؟ حنين اختي، قتلت لي اختي. شايف اذا بدق بشعره من دانيا انا بدي اعلمك كيف بيكون الرجال اذا لحقت تشوف، فاهم؟ انت وكل اللي بيشد على ايدك. خلص فاهم يا كلون؟ خلص روح.